الحال؟ شو الاخبار؟ اليوم بدي اعمل لكم كبسة على طريقتي، تمام؟ مش الطريقة الاصح ولكن على طريقتي انا. اول شيء رح اعمله، رح اسلق الدجاج، okay، عشان اول ما يغلي نحط له البهارات تاعت الكبسه. انا حضرت اغراض الكبسه كلياتها، هلا بورجيكم اياها. للرز رح استخدم لها بصل وتومه وفلفل حلو ملون طبعا، وجزر مبروش. الزبيب ضروري انه ننقعه عشان لما نقليه ما يصير زي الحجر، واكيد اللوز. التومه والبصل هذا للصوص، وانا بستخدم رز بسمتي. تمام، خلينا ننقعه ونخلص منه ونركب الدجاج تبعنا. هلا اول اشي عملناه، ركبنا الدجاج على الغاز. بدي اسلق البندوره عشان بدي اشيل القشرة تاعتها. طبعا عم بسلق ذره، الدنيا برا برد وبدها ذره. نفس الطنجره بدي افلفل فيها الرز، رح اقلي اللوز ورح اقلي الزبيب فيها. okay، انا طبعا نقعت الرز، خلصنا قلي اللوز، هلا دور الزبيب. شوفوا كيف بس يصير طبات زي هيك، ممتاز. رح احط الثومه والبصل، رح احط اللومي مع تقلايه البصل، بيعطيه طعم كتير زاكية. هلا بنبلش نشيل الزفره تاعت الدجاج عشان نبهره. بعد ما استوى البصل رح احط لها الجزر. طبعا انا حطيت حبتين جزر لست كاسات رز، ورح اضيف فلفل حلو ملون مع فلفل حار. بنات ما تكتروا حشوه كتير بقلب الرز لانه ما رح يطلع مفلفل، رح يطلع مخبص. انتبهوا لهي النقطة كتير منيح. انا بدي احط 6 كاسات رز، يعني كمية منيحة. هلا بدي ابلش اتبل الدجاج. شوف ما شاء الله لون الدجاج كيف ابيض زي الثلج. رح احط له، هلا بنضيف لها هالحب، ورق غار، عيدان قرفه، رشة فلفل أسود، رشة كزبرة حب، رشة ملح، معلقة بهارات كبسة، معلقة زنجبيل مطحون، ولومي، وأكيد بصلة للزفرة. بنعير له ساعة بعد ما يغلي بالضبط بيستوي الدجاج. رح أحط هلا للحشوة مكعبين ماجي وأحركهم منيح، ومعلقة مية بندورة. وبعد ما نقعت الرز رح أتركهم يتبلوا مع الخلطة على جنب من هون ليستوي الدجاج. هلا البهارات اللي حطيتها بهارات كبسة، زنجبيل، فلفل اسود، ورشة قرفة، كزبرة ناعمة، وبهار بصل وتومة، ورشة ملح. البندورة بقشرها عشان اهرسها، وبحط لها فلفل وتومة ومكعب ماجي ومعلقة مية بندورة ورشة فلفل اسود ورشة بهارات كبسة. بنخلطهم بال hand blender منيح وبنخليها تغلي، ورح نضيف لها كفكيرتين من مرقة الدجاج. هلا نفس هاي البندوره بناخذ منها كفكيره عشان نتبل فيها الدجاج، وبنضيف لها شوية زيت. البهارات بنحطهم مع مرقه الدجاج، بنخليهم يغلوا. كتير زاكية هاي الخلطة للدجاج، كتير كتير. هلا استوت الطبخة، بنرتب الدجاج. والكبسه بدها زبيب وبدها لوز، ما بقدر اوصف لكم قد ايه ريحتها عبت البيت، بتاخذ العقل. جربوها وادعولي، بتشهي.